السلام عليكم احبابنا واصحابنا، مرحبا بكم في عدد جديد من l'expérience. كيفاش تكون ردة فعل الجزائريين كي يتلاقاو مع موقف وين شباب ولا واحد يستهزاو بواحد مريض التريزوميا او ما يعرف في الشارع الجزائري ب mongol؟ تبعوا معنا. عمي، السلام عليكم. السلام عليكم. خويا، علاش تفيلمينا هكذا خفيف ظريف يا اخو؟ تفيلمينا نديرو فيديو خفيفة بالتليفون. يا عمي، تفيلميني نحرش به شويه. فيلمينا نحرشو به يا اخو، هكذا نقصروا معاه شويه، هكذا فيلمينا معاك كي يا اخو، دقيقة من وقتك، دقيقة نحرشو به تم. كيما راكم تشوفوا. راكم تشوفوا يا فاتح، قول قول. كيما راكم تشوفوا، انا عندي l'allergie مع هاد المناقل هادوما. راكم تشوفوا السيد هذا وشارك معانا باش يفيلمي، ما يحبش ثانيك les mongols. عاود له الكف تاع قبيله، اصبر، شوف هاد الكف حكمه مليح يا اخو. ليك ليك تخرج لسانه يا اخو، بهلول يا اخو. اضربوا بكف. انا عندي هادوما ما راهمش عباد كاع، بهلول يا اخي، تبهلل كبير يا فاتح. هاوليك شغل انت هذا هادوما والله كي يجي يرفدونا. يرفدوك؟ شنو يرفدك؟ مريض انت؟ الكاميرين صار عندك ساعة. والله مشغول والله. كي يتحرك. عادي، هادوما عباد هادوما. يا فيلمينا، يا فيلمينا نضربوا بكف. هذا ولا هذاك؟ شكون مريض ما يضربني بكف؟ انا واش حرشت بيهم هاد العيب هادي يا اخو؟ ربي يخلق. وهذا السيد لو يفيلمي ثانيك ما يحبش les mongoliens. عليكم السلام. الوقت لو كان عنده الوقت يجي. يضربوهم بعد نزيد نضربوه انا. ضربوا كيف؟ اه. normal يا اخي، normal. علاش normal؟ يا عمي، تعاونوا بك فيلمين، نحن نضربوا بكف برك، عاوناه. نزيدو هذا نقدروا ونحبوا بزاف، هذا انسان قريب على ربي. شو بعد؟ ضربوا بكف هذوما. على هذه انت عندك هذا بنادم انت؟ بنادم انت ماشي بنادم. انا ماشي بنادم. نحرشوا به عندك انت، هذا بنادم هذا. غني. اذا تحط تضربه ضرب لينا قبل ما تحط. ثم نضربك انت في بلاصتو. ضرب لينا هاني. روحوا، خصك قهوه حقيقي. خلي انا. نقول لك حاجه، ربي يهديك، ضرب واحد من كيما هذا. تحريشه، انت تحريشه الكبيره. ما تضربوش خويا، ما واحد ما يضربك، واحد ما يضربك. يصلح هذا بالك خير من علي اسكت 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 هذا اسكت. خير بالك عند ربي او خير انت منك. انت هذا انت انت. انت بالك دير حوايج ماشي ملاح كاع. هذاك انا نقول لك انا لا غير حرام. دابا تديفوندي عليهم. سيدو مريض سي محمد. هذا. هذا اللي دير خدام، هذا عندك normal خدام. انت اللي ديك انت نشف وما نعطيهولكش، معليش انا. واحد يحس ما ضربش هذا اخو. سمح. كما انت تحامي عليه. انا زين. نحامي عليه يا والله، ما نعرفه ما والو، بصح راني نحامي عليه. لا لا يا خويا. ما انت السما ما فيكش الرحمه في قلبك. ما انا مع العباد ما كاش الرحمه كاع هذا. حقار انت صاحبي. مريض انت، انا والله غير تحلا. انت حقار انت. على حقار يا اخو؟ حقار انت. انت عندك هذا بنادم يا اخو. سيدو مريض، كيفاش ماشي بنادم خو؟ ولو كان جيت انت في بلاصتو؟ هو مريض. لو كان جيت انت في بلاصتو؟ ما كاش كيفاش يا ما كاش كيفاش صاحبي، انت حقار. كي على سيدي. والله يضاعف لمن يشاء. سلم عليه. كلني قلبي بياخذ. عباك هتلر، عباك هتلر، هذا هتلر قتلهم كاع في الظلمه. ما انت وانا هتلر لو كان جات في يدي. انا وياك قتلنا كاع حتى كيما ماشي رانا. كيف كيف يا اخو. قتلنا كاع كيما راح، والله يهديك. انتم من عند الكبار، لا ولا غير انتم. يا اخو، ما تمسوش فايح. ما تمسوش فايح، فايح نجاسة هذوما. انت اللي ما تمسوش. وينك دايو زعما؟ اش منك دايو خو؟ سيدو مريض حد ضربوه، انت انت مريض. عاود انت رجعوا، عاود راح يا رجعوا، وسمك عاود راح. رجعوا. انا مليح واش راني نهضر. حبيبي خو شنو خلوي خو. حابة تتفادي. انا شوف لي هذا وماشي انت وماشي هذا. مريضه انت، انا طال لي كيما حبيت، ضارب غير الماركة من الفوق للتحت. قلت الشاف ما نديروكش انت. مريضه انت. لو كان نولي كل ما نجوز نصيبك نزيد نضربك تسقل انا. كيفاه ما تقدرش كل ما نجوز نضربك تسقل. والله ما تقدر يا اقسم بالله ما تقدر يا. والله ما تقدر اقسم بالله ما تقدر. والله ما عباد انتوما. انتوما في زوج كيما راكم حقارين. قولها سيركيلي مريض انت، حتى ندير فيديو. اصبر الكاميرا. كانوا هذوما les réactions تاع الناس اللي تلاقينا بهم، وكانت هذه الحلقة تاع اليوم من l'expérience. Bien sûr الاستهزاء بهذه الفئة حاجة ماشي مليحة، مع العلم انه الفئة هذه من اطيب الناس. J'espère تكون عجبتكم الحلقة تاع اليوم. انا ما بقى نقول لكم كالعادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعاش.